هلا وسهلا فيكم سيداتي انساتي وسادتي، ارحب فيكم جميعا في حلقه جديده من برنامج فورورد، برنامج المعلومات والترفيه من شركه عبد اللطيف جميل للسيارات. خلال حلقاتنا السابقه تعرفنا على عدد من سيارات تويوتا وشفنا كيف الشركه تهتم بادق التفاصيل من ناحيه الجوده والكفاءه والسلامه اللي تحرص على توفيرها في جميع سياراتها. تعرفنا على كوادر وطنية من شركة عبد اللطيف جميل للسيارات، وشفنا اهتمام الشركة بتنمية قدرات وكفاءة موظفيها من خلال التدريب والابتعاث. طبعا هذا كله ما هو بس في سبيل رفع كفاءة تشغيل الشركة والمساهمة في توفير الكوادر الوطنية المتميزة، لكن أيضا علشان تقدم أفضل الخدمات لملاك سيارات تويوتا بأعلى قدر من الجودة والكفاءة والاحترافية. نعم، موضوعنا اليوم عن الصيانة بشكل عام والصيانة الدورية بشكل خاص، طبعا من خلال خدمات ما بعد البيع اللي بتقدمها شركة عبد اللطيف جميل للسيارات. هذا الموضوع مهم جدا لأنه بالإضافة لتوفير راحة البال لملاك سيارات تويوتا يضمن استمرارية أداء السيارات بكفاءة عالية وبالشكل المناسب. في حلقة من حلقاتنا السابقة تطرقنا لموضوع القطع الأصلية والتقليد وإيش الفرق بينها، وتعرفنا على أهمية الحصول على القطع الأصلية من المصادر الموثوقة والمعتمدة. اليوم راح نتعرف على مميزات المحافظة على السيارات بصيانة بلدها من خلال خدمات الصيانة اللي تقدمها شركة عبد اللطيف جميل للسيارات، وإيش اللي يميزها ويعطيها هذه المصداقية والتقدير. رحبوا معي بمدير عام تطوير القوى العاملة في خدمات ما بعد البيع في شركة عبد اللطيف جميل للسيارات، المهندس مروان فخراني. اهلا وسهلا بك. اهلا وسهلا فيك باشمهندس. اهلا وسهلا فيك باشمهندس في برنامج فورورد. اسمح لي في بدايه اللقاء استفسر بس ليش تسموا العميل ضيف في شركتكم؟ احنا اطلقنا كلمة ضيف على العميل لنرتقي بمفهوم العميل لمعاني اكبر واشمل. جميل. هذا يخلينا نقدم له افضل ما لدينا لخدمته، زي لما يجيك ضيف في البيت انت راح تقدم له افضل واحسن ما عندك. جميل جدا. ما هي ابرز خدمات ما بعد البيع اللي تقدمها شركه عبد اللطيف جميل للسيارات؟ اذا جينا بنتكلم عن خدمات ما بعد البيع، اي منتج انت تبغى تشتريه اذا ما يقدم لك خدمات بعد البيع انت ما راح تشتريه، حتى لو كان ممكن المنتج عاجبك انت ممكن تبطل فيه. اوكي. من الخدمات هذه اللي هي توفير قطع الغيار والاكسسوارات، احنا بنوفر قطع غيار اصليه. ثاني شيء اللي هو الصيانه انت لما تبغى تروح لقسم الصيانه عندك 3 اسباب. اول سبب يكون عندك عطل معين مثلا في السياره. اوكي. ثاني سبب انت بيكون عندك لا سمح الله حادث بتروح تصلح السياره. ثالث سبب اللي هو الصيانه الدوريه الضروريه. بالنسبه للصيانه الدوريه ما هي بس تغيير زيت وفلتر زي بعض الناس ما هي مقتنعه او شايفه انه بس غير زيت وفلتر خلاص هذه الصيانه الدوريه. ايش ممكن تكون؟ طيب الصيانه الدوريه فيها نقاط للتغيير وفي نقاط للتشيك وفي نقاط للتشحيم والتربيط. هذه حسب ما هو موصى به من شركه اليابان وموجوده في كتيب الضمان. أوكي. انت الان اسمح لي اسالك سؤال. الان لو قلت لك تعال ياسر اطلع الطياره هذه بس والله المهندس كان تعبان اليوم وما سوى لها صيانه، تطلع؟ ما حتطلع. لا والله ما مستحيل. ما حاثق في المزكم. لا مستحيل. ما حتطلع. لازم واحد صاحي احنا عندنا بنقدم الصيانه هذه بجوده عاليه وزمن قصير واسعار مناسبه. اوكي. الصيانه طبعا انت سيارتك هذه تقريبا زي الطياره بس على الارض، انت بتاخذ فيها اهلك، بتاخذ فيها عزمه تملك من مكان لمكان، لازم تحافظ عليها وتسوي لها صيانه دوريه عشان تعيش معك فتره اطول. طيب باشمهندس، لو تكلمنا بس عن الاقسام اللي تندرج تحت خدمات ما بعد البيع. في عندنا عده اقسام. عندنا مراكز الصيانه وبيع قطع الغيار، عندنا مركز التدريب الفني والمهني لتجهيز موظفين الشركه، عندنا مركز الابحاث والتشخيص الدقيق للمركبات، هذا بالتعاون مع شركه تويوتا اليابان، انتهاء بمركز الخدمه المتكامله ومراكز الاتصال. كل هذه الاقسام وجدت للارتقاء بخدمه افضل للعميل باعلى المعايير. في بلد مثل السعوديه يا باشمهندس حصه تويوتا السوقيه كبيره من اجمالي السوق، كيف تحرصوا انكم تبقوا في الطليعه؟ الوصول للطليعه سهل. لكن المحافظه على الطليعه هذا صعب. واحنا ما ندعي الكمال، احنا بنحاول نقدم افضل ما لدينا لخدمه ضيوفنا. عندنا الضيف اولا، هذا شعارنا اللي نمشي عليه، الضيف اولا. وعندنا مبدا اللي هو الكايزن. مبدا الكايزن هذا، الكايزن كلمه يابانيه تعني التطوير المستمر.
عندنا قسم كامل في الشركة يهتم بموضوع الكايزن، وعندنا بنك أفكار الكايزن متاح لجميع موظفين الشركة، بيقدر يضيف فيه أي فكرة يشوفها هي إنها تحسن كويس. في أي شيء، حتى لو كانت التحسين شيء بسيط ما هو كبير. بيضيف الفكرة حقته وفي عليها جوائز أو مكافآت مالية، بالإضافة إلى مسابقة سنوية على مستوى مناطق المملكة يتم تحديد أفضل فكرة عن طريق لجان ويتم فيها تكريم. بعد كذا يكون في مسابقة على مستوى المملكة كاملة، وأفضل واحد بياخذ مكافأة برضو مالية. جميل. وبيكرم أمام الجميع. يعني هذا ممكن يكون تحفيزي جدا للموظفين. صحيح. جميل جدا. طيب كم مركز خدمات ما بعد البيع تمتلك شركة عبد اللطيف جميل للسيارات في المملكة؟ عندنا شبكة واسعة من مراكز الخدمة. تصل إلى 34 مركز صيانة مقسمة حول المملكة. عندنا 10 فروع في المنطقة الشرقية، 11 فرع في المنطقة الشمالية، 5 فروع في المنطقة الوسطى، و4 فروع في المنطقة الغربية، و4 فروع في المنطقة الجنوبية. هذا تحتوي على 287 موظف ما بين مدير صيانة ومهندس صيانة، بالإضافة إلى 967 فني صيانة. جميل. عندك برضو المعهد السعودي الياباني اللي على طريق مكة. أيه. هذا بيدرب الفنيين السعوديين، ولنا حصة الأكبر بين الشركات سنويا. جميل. هذا كمان بالإضافة إلى فروع لكسس وفروع السمكرة والدهان وشبكة تجار الجملة. فعلا باشمهندس، فروع صيانة عبد اللطيف جميل للسيارات منتشرة في أنحاء المملكة للصيانة وخدمات ما بعد البيع. وعشان نتعرف أكثر على المراحل اللي يمر فيها الضيف من أول ما يحجز موعد إلى تسليم السيارة، فريق عمل فورورد قام بزيارة إحدى الفروع وسوينا هذا التقرير. خلونا نشوفه ونرجع من جديد نتكلم مع باشمهندس مروان. نشأت شركة عبد اللطيف جميل اهتمت بإرضاء ضيوفها ووفرت لهم أجدد السيارات وأعلى التقنيات. اليوم مراكز عبد اللطيف جميل خدمات ما بعد البيع حول المملكة تفتخر بخبرات مهندسيها وبخدماتها بمعايير عالمية. السلام عليكم، معكم المهندس محمد صالح جميل لبان. اليوم حناخذكم في جولة في أحد مراكز عبد اللطيف جميل وخدمات ما بعد البيع. من هنا تبدأ الخطوة الأولى في صالة استلام الضيوف. حرصا منا على تنظيم زيارة الضيوف فعلنا نظام البطاقات المرقمة، مع العلم أن فترة الانتظار لن تتعدى دقائق معدودة. أبوابنا دائما مفتوحة لاستقبال ضيوفنا، لكن راحتكم وضمان سرعة استلام السيارة من الأفضل دائما حجز موعد مسبق من خلال الاتصال بمركز خدمة العملاء أو الموقع الإلكتروني. الحجز المبكر يضمن سرعة البدء في أعمال الصيانة، والجدير بالذكر أن فترة الحجز لن تتعدى 24 ساعة في أغلب الأوقات. بعد إطلاع المهندس على سبب زيارتكم وملء الأوراق المطلوبة، يرافق المهندس الضيف إلى السيارة للقيام بعملية تشييك سريع قبل دخوله للمركز. زي ما شاهدتوا إجراءات عملية استلام السيارة، الآن تبدأ عملية الصيانة. يقوم مكتب التوجيه بمراقبة متابعة دخول وخروج السيارات من وإلى المركز، وذلك للتأكد من جميع عمليات الصيانة تقام بشكل سريع ومنظم. ومن مهامه أيضا تسليم السيارة إلى أحد رؤساء فرق الفنيين، ورئيس الفنيين بدوره يسند بطاقة الإصلاح إلى فريقه المكون من 6 إلى 10 فنيين.
تدخل السيارة إلى مكان مخصص للمعاينة للمرة الثانية. يقوم الفنيين بمعاينة أكثر دقة بإشراف رئيس الفريق. نظرا لكونها معاينة مفصلة، قد يقوم الفريق باكتشاف ملاحظات مفاجئة. على أثرها يتم إعلام الضيف بالملاحظات لأخذ الموافقة قبل البدء في الإصلاح. بعد المعاينة يحدد موقف للسيارة في منطقة العمل. في مركز كهذا يتواجد 94 موقف لخدمة السيارات. في جميع مراكز عبد اللطيف جميل لخدمات ما بعد البيع يتواجد قسم خاص لقطع غيار تويوتا الأصلية. بالعودة إلى السيارة التي كنا نتابعها، فهي أصبحت جاهزة، لم تتعدى صيانتها بضع ساعات. ستؤخذ لجولة تجريبية سريعة للتأكد بأنها أصبحت جاهزة للتسليم. مراكز عبد اللطيف جميل لخدمات ما بعد البيع مجهزة بكافة الأدوات والتقنيات الأحدث في مجال الصيانة. هذا عدا عن المهندسين الذين يتم تطويرهم بشكل دائم للمحافظة على معايير تويوتا العالمية. لذلك يحرص المركز على الانتهاء من صيانة أي سيارة في يوم واحد فقط، قد يتعدى ذلك في حالات نادرة. تتميز مراكز عبد اللطيف جميل للخدمات ما بعد البيع باهتمامها بقسم السمكر والدهان، حيث يتواجد في مركز كهذا 5 كباين للدهان، وهذا يعتبر عدد كبير. جميع مراكز عبد اللطيف جميل هنا لخدمتكم، مهمتنا رضاكم، وفي النهاية حافظوا عليها بصيانة بلدها. ما شاء الله باشمهندس، يعني التقرير يورينا كفاءات هائلة جدا وتنظيم، غير السرعة والاحترافية. هذا شيء جميل جدا ونفتخر فيه انه يكون في بلدنا. طبعا كوادر وفنيين يحتاج لهم تطوير. ايش هذه الخطط عشان نطور هذه الكوادر الفنية وممكن نستفيد منهم اكثر واكثر؟ بالتأكيد عندنا اللي هو مركز عبد اللطيف جميل للتعلم المستمر. أيوه. تأسس عام 1978 جميل. ميلادي. حتى الآن يقوم بتجهيز وتأهيل موظفين الشركة لتجهيزهم ككوادر أكاديمية وكوادر فنية. جميل. بالإضافة إلى شرح التقنيات الجديدة اللي تبتكرها شركة تويوتا اليابان وندربهم عليها أول بأول، بالوسائل التعليمية التقليدية كورش عمل ودورات تدريبية، بالإضافة إلى وسائل أكثر حداثة اللي هي ورش محاكاة أو غرف محاكاة كمراكز الصيانة. جميل. وعندك مركز التدريب درب في السنة يدرب تقريبا 4000 شاب، بالإضافة إلى أكثر من 740 دورة تدريبية. ما شاء الله. برضو في عندك مركز التدريب بيسوي مسابقة المهارات. هذه مسابقة سنوية. أيوة. بتقام على مستوى المملكة، بيراجع فيها خبراتهم وبنطلع أفضل ناس أو أفضل فني وأفضل مهندس استقبال للصيانة على مستوى المملكة. أفضل ناس على مستوى المملكة بيطلعوا رحلة لليابان كنوع من تحفيزهم. بنطلعهم اليابان، بياخذوا هناك دورات تدريبية، بياخذوا دورات تدريبية وبياخذوا شهادة شكر وتكريم من الشركة اليابان. طيب باشمهندس مروان، بعد ما تعرفنا على خدمات ما بعد البيع وخدمات الصيانة، كيف يتم الحجز للصيانة؟ عن طريق الهاتف المخصص. أيوه. أو عن طريق الموقع الإلكتروني. جميل. اللي هو toyota.com.sa. أوكي. طبعا فائدة الموعد إيش؟ أنك أنت تحجز لك ستول جوا الورشة، وإحنا نجهز لك قطع الغيار قبل ما تجي، ويكون وقت الاستلام حقك سريع جدا. إحنا بنستلم حتى لو جيت أنت بدون موعد بنستلم، بس الوقت بيكون بتاخذ لك رقم وبتنتظر لين يجي دورك. إذا كنت حاجز موعد راح يستلموك على طول بدون انتظار. جميل جدا. طبعا شركة عبد اللطيف جميل ما قصرت في حملات دعائية وأفلام وثائقية وأفلام توعوية عشان تتواصل مع عملائها بالطريقة الصحيحة. الآن حنشوف تقرير عن هذه الإبداعات ومدى تأثير هذه الإبداعات على الضيوف مع الباشمهندس مروان. خلونا نشوف هذا التقرير على السريع.
اذا ما زبطت ساعتها نشيل لك الغده. يهمك دكتور الكلى اتاخر، بس انا هجيب لك سيدو. وانا بولف لك صمام مثل الاصلي وبسعر رخيص. نفس كل حاجه، الله يخلي لك هي. حضراتكم ان شاء الله مشكورين، تتفضلوا تروحوا، وممكن تيجوا تشقروا عليه كل 6 7 شهور كده باذن الله تطمنوا. بس حبيت أعرفك على العروسة. ما في فرق بينه وبين الأصلي. هذا كله تقليد يا أخي، مالك يهربونه ويطبعون علي تويوتا، كون افهم يا أخي. هذول ما ينفع معهم إلا حل واحد، هذا غش وسرقة. يا أخي وديها الصيانة حق بلدها يا أخي، وخلينا نخلص فطورنا. عملنا صيانة 10,000 وكل شيء على ما يرام. تويوتا حافظ عليها بصيانة بلدها. ابداع ما شاء الله تبارك الله باشمهندس مروان. يعني انا لو بقول لك احنا استضفنا خبيص وبعض شخصيات المسلسل في حلقاتنا السابقه، وتعرفنا على طريقه عمل هذا العمل الفني والتوعوي المشهور، شيء جميل جدا. انت على الارض في مراكز الصيانه، هل تشوف رده فعل ايجابيه من الضيوف والمشاهدين؟ انا عندي تجربه خاصه مع ابني عمره 6 سنوات، يقول لي يا بابا انا ما قد ما شفتك فكيت كبوت السياره قبل كذا. يا بابا لازم تودي سيارتك في الصيانه حقت عبد اللطيف جميل، لا توديها برا عشان لا يخربوا لك هي. هو طبعا يتابع برنامج خبيص ابو حريص. طبعا اذا جينا للصيانه والسيارات، الصيانه لما تسويها في سيارتك راح تحافظ لك على قيمتها لما تيجي تبيعها. اوكي. راح حتى لما تسوي الاعلان حق سيارتك تكتب مثلا صيانتها كلها في الوكاله، راح ترفع من قيمتها. جميل جدا، هذا كلام صحيح. شكرا لك باشمهندس مروان فخراني، مدير عام تطوير القوى العامله لخدمات ما بعد البيع في شركه عبد اللطيف جميل للسيارات. نورتنا وشرفتنا في برنامج فورد. تحيه كبيره. الله يعطيك العافيه. مشاهدينا الاعزاء، تعرفنا اليوم على خدمات الصيانه في شركه عبد اللطيف جميل للسيارات، وليش سيارات تويوتا بفضل جهود خدمات ما بعد البيع في الشركه اشتهرت بضمان جودتها. نلقاكم في حلقه قادمه من برنامج فورورد، ونقول لكم حافظ عليها بصيانة بلدها زي ما قال باشمهندس. تصبحوا على خير.